آمین. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا وقل رب ارحمهما كما ربياني وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا اللهم اغفر لموتى موتى المسلمين آمین. اللهم اغفر لموتى موتى آمین. الغائبين غائبين السائبين آمین. اللهم اغفر لموتى موتى كل جمع أمة محمد صلی اللہ علیہ صلى الله عليه وسلم بالخصوص بروح القدس هدية منا صلاة وسلم. مع الإخلاص اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا. بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ رب العالمین. اللهم اغفر لحينا وميتنا وميتنا وشاهدنا وشاهدنا وغائبنا وغائبنا والصغير والكبير. اللهم من أحييته منا فأحيي على الإسلام ومن توفيته منا فتوفه على الإيمان اللهم اغفر لها اللهم اغفر لها اللهم اغفر لها آمین. اللهم نبر قبرها آمین. اللهم نبر قبرها آمین. اللهم نبر قبرها آمین. اللهم اغفر لنا قبل الموت آمین. وارحمنا عند آمین. وارحمنا عند الموت ولا تعذبنا بعد الموت ولا تعذبنا بعد الموت ولا تعذبنا بعد الموت ولا تحاسبنا يوم القيامة إنك على كل شيء وصلى الله تعالى على خیر خلقہ. انشاءاللہ اس پگہ شام پہ کھوتن تین اتھے پہ اخ پروگرام.